وسط هذه الأوساخ والفضلات يستمتع هذا الطفل ببراءته بأوقات جميلة على شاطئ الباخرة المحطمة ببرج الكيفان. هنا لا شيء يوحي باستعدادات لافتتاح موسم الاصطياف. حومه هذه نساوها قاعدة، وحومه كانت هنا meilleure plage، هنا كانت شابه تاع عومان تاع كل حاجه، يتسمى لاباس بها. وهاك تشوف كيما les rochers حدايد والحراك، تشوف فيها خامج كامل. يعاني شاطئ الباخرة المحطمة على غرار الكثير من الشواطئ عبر الوطن نقائص عدة، فإلى جانب الأوساخ التي تفرزها البواخر يسجل غياب حظائر قانونية محروسة، ما يضطر الزوار لركن سياراتهم بشكل عشوائي والخضوع لابتزاز أصحاب الحظائر الفوضوية، إضافة لغياب مساحات لممارسة أنشطة رياضية أو ترفيهية. شوية خامجه مسخه، ما فيهاش nettoyage، ما فيها والو، شي حاجة fort كاع. تونس تجيبها لهنا ناقصه بزاف صوالح هنا. كلش كيما كاين في 1900 حتى لدوكايا، ما تبدل والو. السياحة في البلاد لهنايا مازال بعيد بزاف. تؤشر حالة الشواطئ الجزائرية على هوة شاسعة بين الخطاب الرسمي الذي يتحدث عن السياحة كقطاع بديل والواقع الذي يكشف عن اختلالات كبرى. ففي وقت نجحت تونس والمغرب في التحول لوجهات سياحية عالمية، تعجز شواطئنا حتى عن دفع السياحة الداخلية.